بقت لك برميكي للكلاب، فهمانة وليه؟ بقت لك، سمعتي؟ بابا عم تفهمي شو عم لك ولا لا؟ بعدي عن ابني غسان، بعد غسان. غسان شو عم تعمل؟ غسان دير بالك. اطلع على تختك غسان. غسان اترك من ايدك، اترك. غسان انتبه. مرحبا، رحنا على المخفر قالوا لنا انهم حولوه على النيابة العامة، مزبوط؟ ايه صح. غسان؟ خلص مشي الحال، اخذوه.